من تشتري هديه لحبيبتك بعيد الحب، شيل ال label مال السعر، مو خزيتنا. وانت البنيه، اي شاب يطب لك يقول لك ام زعاطيطي، ام جهالي، ام قروتي، هذا كذاب يضحك عليك. بعدين انت ايش لابس؟ ها؟ ايش لابس؟ لابس تيشيرت احمر، نقول عيد الحب ومن حقك، بس تلبس وياه بنطلون احمر لا، ترى طالع كأنك شريط مال خبر عاجل. وبعدين كتلتونا بمنشوراتكم بعيد الحب، كل ساعة منزلي لي انا ما احب بس امي. خاب قوم! من يسعف على الخاص لك؟ افتح الخاص مالتك، افتح الخاص مالتك. من يسعف على الخاص لعد خالتك؟ بعدين هو عيد الحب لعبتوا بيه طوبه، مرة سموه بالنتاين، مرة سموه فالنتاين، بعد سموه happy time. ادري هو عيد الحب لو coffee shop؟ وما كتلني بس هذا اللي يشير مقطع واحد يهدي فيراري لحبيبته بعيد الحب. شو تريد انت؟ ها؟ شو تريد؟ انت ايش قد شايل فلوس؟ شو تسوي انت؟ تتحركن علينا؟ انت مشتري لفة قص لحبيبتك؟ وبعدين من تروح تجيب هديه لحبيبتك دبدوب صغير ب1000 دينار وتقولها الهدية مو بقيمتها، لا بقيمتها، مو قلت لك قبل شوية شيروا فيراري. وانت عين المتزوج، يعني قبل ما توصل للبيت تتذكر اليوم عيد الحب، والنوب تروح تدور بالاسواق هديه، دازيك على سفن. ها؟ بعد فد مرة روح جيب لها صدر دجاج هديه. يا اخي ارجع ترزل ونام. وانت عين البنية بيوم عيد الحب تقولي لامك راح صديقتي، وتلبسين احمر وتطلعين كأنك طفاي مال حريق. من ترجعين جابوا وياك دبدوب، من اين لك هذا؟ دب لقيت له، لقيته بباب جامع. لو هاي اللي تنزل صورة ايدها وايد حبيبها وبنصهم وردة وتكتب هذا اول عيد حب يا حبيبي. يا اخي عيدكم مال تشريب، لا تخربوها بالفالنتاين. عيني انت مواليد 2002، ايش عليك بعيد الحب؟ الدبدوب عمره اكبر من عندك. وبعدين بطل تلبسون احمر، يا اخي كيف تلبسون احمر؟ من عدا ابو الاحمر. الله بالخير.